واحد السؤال كيبقى يتعاود بزاف، كيقول لك خويا كيفاش غادي نجي للبرازيل؟ اخويا راه ساهله عندك القضية كيفاش غادي تجي للبرازيل. اخويا غير قطع billet aller-retour مع نفس compagnie، réservation ديال l'hôtel وورقة ديال الصرف، وها انت في البرازيل. ولكن المشكل هو شنو غادي تجي دير في البرازيل؟ يعني انت واش عندك شي فكرة في راسك على البرازيل؟ واش انت عارف شنو كاين في البرازيل؟ واش انت قاد تضرب تماره في البرازيل؟ واش انت عندك الدراع ديال الخدمه؟ واش عندك واحد ال budget اللي غادي يعيشك وما يخليكش تشرد بين ما قاديتش الامور ديالك وقاديتش الوضعية ديالك؟ واش انت معول على راسك ولا كتسنى واحد يخرجك من المطار؟ يعني راه خاصك تكون باغي تجي للبرازيل، خاصك تفكر مزيان وخاصك تحط وخاصك تدرس ودير النقاط على الحروف وتبقى غادي étape par étape. ومادام باقي كتفكر، قرا لك شوية اللغه، حيت هذاك la base اللي غادي تجيب معاك ديال اللغة غادي ينفعك بزاف وبزاف. واي واحد باغي يجي للبرازيل خويا، اول حاجة غادي تفكر فيها هي انك انت خاصك تكون حربي، يعني اللي جات مرحبا، ما كتبعسش على الخدمه، وتقدر تضرب حتى جوج خدمات في النهار، وتقدر تقاتل على راسك وما تخلي ما دير، وكون داخل سوق راسك وبعد من المشاكل، وما كاين اللي غادي ياديك. ونتلاقاو في فيديو الجاي.